وصلت للحظة اللي متحمسة لها وهي بشرتي. سويت حواجبي وهسه راح اسوي بشرتي بالشفرة. شكرا. وهسه نبلش بخشيمنا. وهسه ارطب المكان اللي اريد اشيل من عنده الروس البيضة والسوداء، وضروري هاي الخطوة على مود تفتح المسام ويطلعن بكل سهولة. هسه راح اخلي المنتج على المكانات اللي اريد اشيل من عندها الروس السوداء والبيضة. اهم شي الحنج. بعد كم دقيقة هسه راح نشيل ونشوف الضيم والظلايم. بوي بوي. صوت الصوت. اختياراتي نظيفة بس الخشب بعد الصوت. شوفوا لي الخشم، oh my goodness. وهذا الحنج، يعني sorry بس حتى تشوفون المنتج شقد حلو، يستاهل مليون من 100. أروع منتج شفته بحياتي لإزالة روس السوداء والبيضة، يجنن بنات. هسه نغسل المكان مي دافي. وبعدها نخلي هذا المنتج الخطوة الثانية على مود تقلص لنا المسام اللي سحبنا منها الروس البيضة والسوداء حتى ما تظل مفتوحة ويرجع بيها الوسخ. وهسه راح اسوي مقشر سويته كلش سريع، تدرون بيه ما بيه حيل. سويت زيت زيتون وليمون وشكر. وهسه اخر شي راح اخلي هذا الماسك. بس حضرت كل شي حتى اصبغ رجلي، وراح اصبغ لون ازرق ويا رب يطلع حلو. الحمد لله خلصت رجلي على خير، ولون ازرق كلش حبيت طلع حلو cute. وعذروني على الخربطة بس بالقوة لحت رجلي وصبغتهم لانه بطني كلش ضايقتني. وهسه اخر شي راح اروح اسبح، بس حبيت اقول لكم على هذا حمام الزيتي. بنات هذا حمام الزيتي يجنن حرفيا، صار لي فترة استخدمه. يعني ما اعرف شو احكي، شعر زبد، شعر سرح، شعر ناعم، لمعة، خنفشاري. هسه بعد ما خلصت كل شي راح اروح اسبح واهتم بنظافتي الشخصية. واخيرا سويت اظافري، كلش فرحانة ومتحمسة، حبيت يخبلون. I love it. واو، قولوا مو حلو، قولوا مو حلو، يجنن. هاي سنسوني همي انا حلق. سنسونتي اشوف يا حلو مامي. سنسونتي خلص حلاقة يا عمري، يشوف الشعرات الحلوات. اشوف يقلب امك سنسونتي. اشوف يا حلو. اصورك هسه هيك؟ يعني هسه هيك نشوف شعرك احنا قاعد مثل؟ خل اشوف يا حلو، اشوف اشوف. الله الله، شو الحلاقة الحلوة. رياضة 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 مفتوحة كلوشتك أنا كلوشتك أنا كلوشة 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 كلوشة. أبو حفاظ. وهاي همينة حضرت لبس السنسوني، يا هاي يا هاي إن شاء الله يجي بيها يزور أخوه ويشوفه لأول مرة. ها أنت هم كوكو تريد؟ رويحة حياتي. حلوين كوكو، حلوين يا حياتي انت. هذني همينة جاهزات، جنطة المستشفى و car seat اسكندر، حتى الكاروك بعد، بس منتظرين جيته بالسلامة. وهسه اقول لكم وصلت وياكم للنهايه، وان شاء الله اشوفكم بالفيديو الجاي، راح يكون vlog الولاده باذن الله. احبكم كومه، bye bye.